والله العظيم ذكرتني بشبابي. العالمي عبالك كيلو برتقال شربت. اول شركة بالعالم وزعت المشروبات الغازية بالعلب المعدنية RC، العلامة العريقه من 1905. بالله عليكم مو حرامات القطعة بربع diet؟ التاج الوطني والعالمي RC يعبأ باكثر من 70 دولة حول العالم. عاشت ايدك ابو بنين، هاي شنو هاي؟ ذكرتني بيه بشارع الرشيد قبل 30 سنة شارع. والله العظيم ذكرتني بشبابي. هلا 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 هلا، يفوز، انصحكم تجربوه. العالمي عبالك كيلو برتقال شربت. عفو منكم، التريوعه اذا مو هيك صوتها مو قبول. وبيش راح ابيعها؟ لا ب3 ولا ب4 ولا ب5. قرب له ابو جلده، هذا الحجم الكبير راح ابيعه ب1000 دينار، والحجم الوسط ب500 دينار، والبطل والقوطيه، كل هاي الهوسه اللي تشوفوها القطعة بربع. الكمية خير من الله. دس يا ابو جلده.